بسم الله الرحمن الرحيم. محاضرتنا لهذا اليوم حول دورة الماء في الطبيعة. تقوم أشعة الشمس بتسخين الماء في الأنهار والبحيرات فيتحول إلى بخار ماء تنقله التيارات الهوائية الملامسة لسطح الأرض إلى على الغلاف الغازي. بعدها يتكاثف ويسقط على شكل أمطار، بعضها يذهب إلى باطن الأرض عن طريق التغذية الجوفية infiltration، البعض يجري ويذهب إلى البحار والمحيطات. ثم تقوم أشعة الشمس أيضا بتسخين المياه وتتحول إلى بخار ينتقل عن طريق التيارات الهوائية الملامسة إلى السطح إلى الأعلى كما بهذه الطريقة، ثم يتكاثف على شكل غيوم ويسقط على شكل قطرات ماء، بعضها يذهب إلى باطن الأرض والبعض الآخر يجري إلى البحار والمحيطات كما في الشكل التوضيحي التالي.